سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا bien. اليوم حندير معاكم وصفه ما نقدروش ما نديروهاش في العيد، اللي هي حلوة الطابع، حلوة تاع زمان. عندنا كيله تاع بيض، عندنا كيله تاع سكر ناقصه صباع، نطلعوهم لا يذوب لي الرز. كي تولي لي بهذا القوام، شوف دوك نرمي الزيت غير بالعقل. عندنا كاس ناقص صباع، هنا عندنا كاس مايزينا ناقص صباع، نزيدو عليها un sachet de levure، un sachet، عندنا deux sachets de levure. زوج خميرة حلوة. يعني 20 غرام. زيد عليها كاس فرينة، نزيد لها ملعقة كبيرة تاع la vanille، انا ما نحبش نخلط القارص مع البيض، نجيب حبه تاعي تاع القارص ونزستيها هكذا، تقعد ريحه القارص تقعد vraiment. كما نعرفوا حلوة الطابع تحب القارص. هنا نبدا نضمها بالعقل. ها هو القوام اللي نحبسو فيه la farine. هنا دوكا نخلوها ربع ساعة فريجيدير تشرب، ونعاودو نولو نحلوها. هاي العجينة تاعي ماما ريحت ربع ساعة، شوفوا كيفاش تولي نحا facilement. شوفوا دايرة farine، نديرها من الفوق. شوفوا شحال تجي طرية. دوك نجوزو ليها غير à peine بالحلال باش نحي هادوك les traces تاع اليدين. ها هي ناخذ un emporte-pièce ونقطع به. شوف ما تجي خشينه وما تجي. نكملهم كامل ونولي معاكم. هنا مور ما طبعناهم كامل، خديت صفار بيضة، درت لهم غير على vanille، خلطتها ودرتهم من الفوق هكا. دوك هنا عندنا هاد ال vermicelles colorés نديرهم في الوسط. شوفوا لي الحلوة تاعي كاش خرجت مشقة. الله الله، شوف.